السلام عليكم. داز عام رجعنا لكم عاوتاني لجبال توبقال، هنايا فين تعاونية كروم كتنتج لكم احسن انواع عسل ديال الشوكيات، وجينا نقول لكم علاش العسل ديالنا رخيص بجوده اللي عالية بزاف. اول حاجة حنا منتجين ماشي وسطاء، كنتجو العسل بكميات اللي كبيرة. وثاني حاجة اهم شيء عند تعاونية كروم الفلاحية هي الجودة والضمان. وكاك علاش كتشوفوا المناحل ديالنا كاينين وسط الغابات وسط الطبيعة، والنحل ديالنا كما كتشوفوا هنايا راه كيرعى على الشوكيات. كيف ما كتشوفوا معنا في هذا المنحل هذا راه النحل كيرعى على الشوكيات. نتوما دابا تقدوا ما تشوفوش كاين الخضوريه بزاف، ولكن هذه البلاصة هذه راه ديال الشوكيات. وفي فيديوهات سابقين في المناحل الاخرين راه كنديوكم تشوفوا الربيع، كنديوكم تشوفوا الليمون وبلايص بزاف. ودابا غادي نوريكم الباقه ديال المناحل مناش كتكون. عندنا اول حاجة كيلو عسل ديال الدغموس، زائد كيلو عسل ديال الزعتر، زائد كيلو عسل ديال الشوك اللي المصدر ديالو كما كتشوفوا معنا من هاد المناحل هادو. وكيجي معنا كيلو ديال الاملو باللوز واركان محلي بالعسل اللي مطحون بطريقة اللي تقليدية. وبطبيعة الحال لا خديتو هاد الخير هذا راه كنزيدو معاهم 4 ديال الهدايا. عندنا الصابونه ديال اركان، زائد نص كيلو ديال املو ديال الكاوكاو، زائد حريره بلديه، زائد كوكتيل ديال الشهده. وهذا الخير هذا كامل راه كيبقى لكم غير ب 599 درهم وشامل التكاليف الطلبة بالدار. كما قلت لكم حنا راه منتجين ماشي وسطاء اللي كنقدو نبيعوا بالثمن اللي كيناسبنا حنايا وكيناسب الزبناء ديالنا الكرام. وهذا الخير كامل راه بطبيعة الحال مرخص من عند مكتب السلامة الغذائية. وللطلبه الاخوان راه عندنا موقع واحد رسمي اللي كتشوفوا معنا ولا الرقم اللي كيظهر لكم، ونتلاقاو في منحل جديد ان شاء الله، ومرحبا بكم كاملين.